ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. طبعا جني تلقن ذن الحواوين. سبحان الله. بسم الله. وإذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحيوان صار لها شهر ما ادري ايش قد ما شايفتني شلون تلعب وياي. سبحان الله. بسم الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. طبعا اخوان، هسه أنا الحمد لله والشكر من فضل الله سبحانه وتعالى دخلت المزرعة، فإن شاء الله راح نوافيكم بكل الأخبار والمعلومات إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. إخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا حبيت بس أبث لكم هذا الفيديو الصغير إن شاء الله، فحبيت بس يعني أوصل لكم معلومة أو فكرة بأن أنا وصلت العراق الحمد لله والشكر. طبعا وصلت العراق أول يوم العيد، وصلت إقليم كردستان المطار أربيل الساعة بالثمانية الصبح. وتعرفون يعني هم حتى لا ننسى أيامكم سعيدة وعيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد عليكم وعلينا وعلى أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بالخير واليمن والبركة والعافية. فحبيت بس أنطيكم يعني هذن المعلومات حتى يكون عندكم علم. والحمد لله يعني تعرفون العيد وزيارة الأقارب والأحباب والقرابة والأهل، فكنت مشغول يعني بزيارتهم. فاليوم جيت الحمد لله والشكر، وصلت كركوك ووصلت المزرعة بفضل الله سبحانه وتعالى. اي فهسه أنا بالمزرعة تونا وصلت، واكو يعني بعض التطورات ان شاء الله راح تصير. طبعا راح نوثق لكم بالفيديوهات اول باول باذن الله سبحانه وتعالى. وحبيت بس يعني اوجه شكري كل اللي تواصلوا معايا خلال هاي الفترة اللي كنت اني بيها منقطع، لأن مثل ما تعرفون يعني اللي خابرني فهمت الموضوع وافتهم وجزاهم الله خير. فأخوان مثل ما تعرفون يعني رمضان كان مقبل، فتعرفون هنا وحدي وسحور وفطور، يعني الشغلة شوية صعبة بصراحة. فرحت قبل رمضان بأسبوع تقريبا، والحمد لله والشكر اللي الله وفقنا وصمنا رمضان. نسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل منا ومنكم الطاعات والعبادات، ويعيد علينا وعليكم إن شاء الله بالخير بإذن الله سبحانه وتعالى.
لا فاقدين ولا مفقودين. فحبيت أشكر كل الذين الإخوان والأخوات اللي اتصلوا أو دزوا لي رسالة صوتية أو علقوا لي بالفيديوهات السابقة اللي كنت ناشرها، وينك أبو نجم، أشو ماكو، بشرنا أخو مو لا سامح الله أكو شيء. فمن هذا القبيل، فالناس المحب يسأل علي، يعني كل محب يسأل. ففهمت الموضوع، قلت له والله يا أخي الموضوع كيت وكيت. قال خلاص خير إن شاء الله، ما طول أنت بخير، الحمد لله والشكر، والحمد لله والشكر والمنة، يعني الأمور طيبة ومشت على ما يرام، الحمد لله والشكر. فحبيت يعني بس أزيدكم بهاي المعلومة. وإن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى بالمزرعة أكو راح تصير إن شاء الله يعني تطورات وهواي شغلات، يعني إن شاء الله راح تصير. فبإذن الله راح نزودكم إحنا بالفيديوهات اللي راح أنزلها، والبي خير يقدم الله سبحانه وتعالى. فهذا الموضوع حبيت بس أوصل لكم هاي المعلومة وأنطيكم خبر. فإن شاء الله يا ربي عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، يا رب صحة وسلامة لكم ولعوائلكم وكل محبيكم إن شاء الله. فالأخوان بما أنه الحمد لله والشكر وصلت للمزرعة وراح يعني أقيم بها إن شاء الله بإذن الله سبحانه، إلا أن يشاء الله. فأي واحد، أي أخ أو أخت يريد استفسار أو يريد يزورني بالمزرعة، الله محييه، والباب المزرعة مفتوح لكل محب. لكن أطلب منكم طلب واحد للي طبعا يريد يجي يزورني، الله محييه. فاللي أرجوه من عندكم بأن تتصل بي، إذا كان على الواتساب أو على آسيا، تتصل بي وتشوفني موجود أو ما موجود. هذا الشيء اللي أطلبه من عندكم فقط، لأن جائز أنت تجي وبدون اتصال، جائز الله أعلم أنا يجوز مثلا كنت معزوم أو كنت طالع لغير مكان، فليش تجي وتتعب وتعنى وأنا ما موجود؟ فاللي أرجوه من عندكم الله يجزيكم خير، فقط كل ما هنالك تتصل وتقول لي مثلا يا أبو نجم أنا بفلان يوم راح أجيك بفلان ساعة، مثلا الظهر أو العصر أو الصبح، حتى أنا هم أشيك أموري. إذا كان مثلا عندي موعد أو عندي عن في الظرف، فراح أقول لك لا أخي مثلا فلان يوم لا تجي، تعال مثلا وراها بيوم أو قبلها بيوم أنا متواجد. فحبيت بس أنوه على هذا الشيء، حتى في سبيل يعني ما أريد أعنيكم وتعبكم، الله شاهد مو عن شيء، لا والله، بس حبيت يعني أعطيكم هاي المعلومة، يعني حتى ليش التعنى وتجي مثل ما قلت لكم وما تلقيني. فاللي أرجوه من عندكم تتصلون بي وتنطوني خبر، وأنا هم أشيك أموري إن شاء الله، ونثبت على رأي أنا وياكم. ومثل ما قلت لكم الله محييكم، وياه اللي يريد يجي الله محييه. إذا ما تشيل القاع تشيل العين. فإخوان ما تكوعكم إلا نفسكم، والله محييكم وألف هلا بيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وهذا اخوان الشاي والخبز على الصاجة وعلى النار حميه على الجمر. وهذا الريوق بيض على جبنة على بصلة. والله انا احب الخاثرة والروبة مال الغنم، لكن ابو مصطفى ما يحب، يقول لي حامضة. وطعم اذا تصير حامضة هي تصير طيبة. والحمد لله على كل حال. وهذا قورة شاي بعد ما مخدر. يسهمكم العافية. طبعا اخوان قعدت الفجر الغبشة، صليت الفجر، حبيت اصور لكم هاي مكان الخضراوات. هذا الورد طبعا هذا ورد الفجل. الفجل كله مطوط ومفرون ورايح منتهي. وهذا الرشاد. وش هاي الباجلة او الباقلة، هاي موردة توها قابضة. هاي مثل ما تشوفون هاي الباجلة. احنا اكو هواي وادين مو بس هذي. هذا مكان الكرات. وهذا البصل. والدجاج لي جوا مثل ما تعرفون. هسه جيت اريد احوش لي كم راس بصل، احوش لي كم راس بصل واروح اسوي لي ريوق. طب باخذ لي كم بيضة. هذا النكافي. شلون بصل حلو تازة. سبحان الله. وهاي مثل ما تعرفون علقت النار. علقت النار وخليتها على ما اروح. كنت اجيب بيضات واجي. طبعا اخوان الرؤية محدودة هنا مثل ما تشوفون. كهرباء ماكو او قلوب ضوء ماكو بهاي الناحية. فجبت اللايت هذا وحبيت اصور لكم بالليل. السقي احسن من النهار، لان مثل ما تعرفون بالنهار الشمس والجو حار فالمي يتبخر، بس بالليل لا، الجو يظل على رطوبة دائما، فالزرع يستفاد من عنده السقي اللي بالليل. فمثل ما تشوفون شغلت المرشات. هاي مثل ما تشوفون موضحة امامكم، وجاي اسقي الحنطة. طبعا اليوم تقريبا العصر جيت، او قبل الغياب بشوية جيت الحمد لله والشكر. وصلت العراق، وصلت المزرعة والعراق وصلته. حبيت بس يعني اشوفكم. هذا مثل ما تشوفون الحنطة مفلتة. هاي مثل ما مصور تشوفون قدامكم. الرادلها مي، فإن شاء الله راح جهد الإمكان
أظل أني أسقي بإذن الله سبحانه وتعالى. لأن بصراحة القاع عطشانة ويرادلها سقي ويرادلها كيمياوي، فإن شاء الله راح أخذلها كيمياوي وأخذلها وطشة إلها، والرزق على الله سبحانه وتعالى. مثل ما تعرفون يعني شغلة الكهرباء الله المستعان. الحمد لله والشكر على كل حال. هذه مثل ما تشوفون لا حول ولا قوة إلا بالله، ذني التينات اللي زرعتهن بطارف الزيتون. هذا التين أبو مصطفى جزاه الله خير ما مقصر، بارك الله بيه. وهاي الثانية همينة مثل ما تشوفون، من العلم عند الله أنا زرعتهن 6 ذن 2، وهاي الثالثة هم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله هم منفرعة، وهاي الرابعة هم مثل ما تشوفون هاي هم مفرعة ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، وهاي الخامسة همين مفرعة ما شاء الله. بس هذه الظاهر سبحان الله ما مطققة، هذه ما مطققة ميتة، لأن ما مطققة لا من العرج مالها من جوا ولا من فوق، والظاهر ميتة سبحان الله. على كل نحن نخليها هسه، إذا قطعنا الأمل من عندها شو تسوي، هذا قدر الله وما شاء فعل والحمد لله. فأخوان مثل ما تشوفون، لأن بصراحة الحنطة هذا السبل مالها سبلة صارت بيها، فبهالحالة بهالوقت هذا يعني ما يصير واحد يخش بالزرع، لأن ينكسر العود مالها، ومن انكسر العود مالها انتهت وضعيتها، يعني ماتت باعتبار. والحمد لله على كل حال. حبيت بس والله أشارككم أو أنقل لكم صورة من اللي جاي مباشر بيه، وهذا طارف الزيتون مثل ما تعرفون، والله صاير دغل بيه هواية. هذا الزيتون مثل ما تشوفون، والحمد لله على كل حال. Ne, bu taraf çıkıyordun. Ha. بس sen dur. Getir şeye bak ya. Düşe de tağını saklan. Geç gözün. Elden tut. Düşmesin Mustafa. Oyha, bana canavar özlemese bak. Yok. Vallahi. Tamam. Daha kesim. Biraz daha kesin. Bana akar bak. Oturmaz. Bunu da herledir yani. Bunu. Herler olsun. Lan önce kalıp dur bak. 3 santim daha herledir.
جاء ما نقيته أبو سيدك ماشي الشارع هذا شيء القوات اللي توصل خارج السياح لا لا زمان شيء كان ولا جخار مش ما اسمه هذا عرفت اللي بس كيسه وتمام يقدر والله